السلام عليكم. اليوم 10/11/2014، الساعة هسه 3:20. عندنا هذا واحد من البثر باقي اللي هو مسكي قلمين. طبعا صار أكثر من 14 دقيقة هو ما جاي، انه احنا ما نقدر نظل يعني منتظرين المقطع يطول، فيطلع هو تقريبا ثلث ساعة، ربع ساعة، يعني مرات أكثر. حاولنا ناخذ لكم مقطع من نخاف يبات يروح، لأنه مرات الشكل يبات كوبين بات قسم. كان عندنا مجموعة قبله ما صورناها لأسباب، يعني مرات ننزل مقاطع اكو ناس تجي تتقصد يعني. فعندنا طير انضرب اولت البارحة، ضرب مصيادة، يعني هم كان يوفى 3:30، يلا بعده يشتوى طالع كسر جنحه. يعني ناس ما تخاف الله، حقد على طير، شنو اللي هو طير. وعندنا اكو بيهن قسم قريب التيباس وصلا، يعني اشرن انه هن يباتن، فضميناهن اخاف يروحن. طبعا هي بعد منا وهيك الطيور هذه يا اجا الطير، الطيور منا وهيك بعد ما تيبس. احنا ما بودنا تروح لطيور زايد يعني. بالوقت خاصة ندعو بلكي ينزل. هم أصدقائنا من بغداد يردون يجون، لكن نخليهم يشوفون الجماعة. نوقف مكان زين حتى نشوف. يعني أكثر هواية عليه هذا الوقت. احتمال مرة مرتين يبات يروح. يمكن يكون هذا وقت منزال يعني ان شاء الله. وبقى قبلها بقى لثنتين، مرتين، ثلاثة. بس ما نريده يروح زايد يعني. انه هو عادة الاكثر حتى يعني ما مكمل مواصفاته او قواعده، يعني تكون بي نقص او عيوب. نذني مجموعة فحل بالصيف طبعا، فما حبينا نقصهن وهن ما مخرجات حتى يظل بالنا منهن يعني. الطير ما يكون المفروض يتخرج يعني، انه سره بداخله يعني ما تكشفه الا بالميدان. حتى اذا الامهات نقيات وطيور زينه يعني ما نقدر نسولف بيه وهو ما مخرج. الطير اللي ما مخرج يعني مشكله، هذا ما تقدر تسولف بيه وتبالغ بيه وتقول عنه مثلا هذا الطير زين، حتى اذا الامهات زينات وانت مخرج منهن وشايفهن وتعرفهن. يعني يجوز يطلع ضعيف مثلا وانت تخليه للبزر يمرد لك الطيور. لهذا احنا نحذر مرات اغلب المربين انه هو مثلا يخرج له اثنين ويقص له 50، وقال والله هذا رس كامل وانا اعرفه وانا مخرج من جواب، ومخرج من جواب فحل، ومخرج طيره. هذا الحكي مع احترامنا يعني انه هو مبالغ به. ليش؟ لانه انت ال 50 لان اشكال يطلع بيهن، يجوز يطلع بيهن ضعيف، يجوز يطلع بيهن مو زين، رديء يعني. زين، فقدر الامكان على كل جناي انه عنده طيور يحاول قدر الامكان انه هو يخرج من جواهن ويكشف اسرارهن ويعرف يتبحر بيهن وشي زين. ومع هذا هو المفروض يعني صعب انه احنا نبالغ الطير، صعب يعني اذا ما مخرجينه وشايفينه صعب علينا انه احنا نبالغ به. زين، هذا وقت منزال اعتقد انا، لانه اليوم راح زايد هو، وان شاء الله احنا نسوي له بعد مقطع اذا باقي يعني. حتى دشره ضعيف يعني، دشر تقريبا ما بين حتى 10 12، هذا دشر ضعيف نعتبره احنا، بس لانه الطير ابتر فما نريد نقسي وياه يعني، نخلي له دشر قوي كلش او شيء. مثلا احنا مرات نخلي الدشر القوي، بس الدشر القوي للابتر، وخاصه اللي استوى فاز وشيء مثلا صار له يومين ثلاثه، مرات يأذي الطير يعني. شوف حتى بي يعني حتى بارد 4 5 قلبات بعد. المفروض هذا كل ما يطلع ذيله كل ما يستحد. بلكي ينزل حتى نسوي له مقاطع أكثر من واحد إن شاء الله، وإحنا وياكم إن شاء الله متواصلين إن شاء الله.